قبطت فرمتني عاد. لك صدق دماغ البشة، لك شنو انت موبايل حتى فرمتك؟ اوف لو تتبدل، خبلتني. يعني مسألة ما تقدر تحلها؟ صدق كذب؟ وين اقدر احلها اذا انت نفسك حتى من تقرأ تشغل اغاني؟ ادري عندنا The Voice. هسه شلون وتاليها وياك؟ اسمع اقول لك، ترى ابلع حباية اسطرك بيها سطر، اخليك 3 ايام مثل الخبل. دطير لك، اني ما تهدد، ترى خليك تطلع مصلخ بالشارع والناس كلها تقول عليك شوف هذا الخبل خبله السادس. شوف من الاخير راح اقول لك كلمتين. ايه يلا بالله قل لي شو تريد تقول، سمعني. شوف عيني، خلصن الكلمتين. اويلي.